আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লা আজ আমরা শিখতে চলেছি আরফের সাতাশি নম্বর পর্ব এই পর্বে আমরা একশো তেষট্টি নম্বর আয়াতটি বানান করে সহি শুদ্ধ ভাবে শিখব بسم الله الرحمن الرحيم واسالهم عن القريه التي كانت حاضره البحر اذ يعدون في السبت اذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم

عن القرية التي وأسألهم عن القرية التي ألف زبر أنت زبرنت كانت ألف زبر حاء ضجر ضي أزبر ألم زبر حاضرة البحر بحر زري حاضرة البحر واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر حمزة دل إذ يعين بريع يعا شدوء وابش دو إذ يعدون فاسين دل فس سين بعد في السبت حمزة دل إذ أهم زبط

سين بدا و سبب حضرتي يوم سبتهم شين راب شر أزبر را عين واو دي زبر عاو شر عاو و وا يا و ياو ميم زبر ما شر عاو و ما لا مالي بزبر لا ياسين زبر ياس بازر بي أو فشتو أنزبرنا لا يسبتون لا امزوت تاتيهم اذ يعدون في السبت اذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبطون لا تاتيهم اب زبورك تلخلا دو لا لمزلي كام زبورك كذلك مب زبور ناب لا موف هامي امين بشوم ابلوهم بازر بيه مالم زبور ما بما اب قاليم زبورك موف بشنو اما كانو يا حافظ الرب سين بشو واوب شنو زبورنا اذاليك نبلوهم بما كانوا يفسقون اذاليك نبلوهم بما كانوا يفسقون